مساكم يا شباب، كيفكم؟ شو اخباركم؟ هذا اول فلوق لنا، ان شاء الله هيك نقدم محتوى حلو، محتوى يعجبكم ونفس الوقت نحن ما نقصر معكم. محتوى راح يكون على السفر، وان شاء الله نقدر نطلع برات اوروبا. حاليا راح يكون اوروبا كلها جوات اوروبا، وصراحة مو انه دغري على السفر، لسه ما في شي مبين. ليش انا عم بدخن وصور حالي يا زلمه؟ لسه متى كمان. اتاري اليوتيوبر ما طلع هيك مثل ما عم نفكر. ما في شي سهل بهالحياة. صرنا اسبوع عم نسوي بروفات وما في شي ظابط. اليوم يوم حلو. هلا وصلت على البيت وجايني طرد من شركة اوتو. هلا راح نفتحه سوا ونشوفه. انت بس شوف الاناقة. acer جوبرو 8، جوبرو 8 يعني. هلا راح نفتحهم سوا ان شاء الله. وبكرة جاي الكانون جي اكس. اليوم ما بعثونا الكانون لسه. هذاك كمان حضارة. يلا خلينا نفتح الطرود سوا. ها هي ليك المتة. من هلا ورايح راح نقرقع متة كتير على المونتاج. الأسيرة هون شوف. هلا راح نفتح الجوبرو. تمام. هذا هو الجوبرو يا معلم. شوف قديش حجمه صغير، بس راح نطالع فظايع بهالحجم الصغير. شوف فظايع راح نطالع بهذا الكاميرا الصغير الحدوتة. هاي كيف تنفتح من هون. يا بسم الله. صح حجمه صغير، بس فعل راح يطلع كبير كتير. شوف جوبرو 8. صح حجمه صغير، بس ان شاء الله راح نطلع لكم فظائع بهذا الجوبرو. طبعا هذا الاخت هذا لا بده حماية ولا شي ضد المي وكل شي، هيك مثل ما هو. طبعا بجوز هيك تقول كيف بعرف كل هالشي. والله كل شي من اليوتيوب تعلمته. هيك بدنا نصير يوتيوبر. بس شوف على الحجم الصغير. شوف بس كفة، مو كفة ايدك، نص كفة ايدك. والعملاق لسه ما اجى الكانون جي اكس. العملاق بكره بده يجي. انا قلت لك اسمه عملاق، هذاك بده يوم لحاله لحتى يجي. خلينا نفتح العلبة هون كمان. هي بتنفتح هيك اذا ماني مخربط. والله هون كمان تنفتح، كمان تنفتح. يا بسم الله. هاي ارشادات. هاي طابعات الجوبرو.
كروت الذاكرة. هذا المسند تبع الراس. شواحن تي بي سي. هاي المسكة تبعها. بطاريات. الميزة الحلوة بالجوبرو تيجي العدة كلها معها. انت جبت المعلومات دي منين؟ مسكة مع الكاميرا والبطاريات. فها هي. يا بسم الله، شوفوا شو جانا اليوم. امبارحة جانا الجوبرو واللابتوب. واليوم جانا كانون جي اكس مثل ما قلنا لكم العملاق. الله الله الله. شوف يا معلم. الله، حضارة. الضرب هون. الضرب كله هون. ننزل الكاميرا شوي. دليل التشغيل تبعه أكتر من كتاب تبعي، أكبر منه تبع المدرسة. بس شوف، هذا هو الشاحن. هذا هو تبع بيت الشاحن. عناقة يا معلم، عناقة. هذا الكابل، بطارية. شوف، حضارة. شو صغيرونة وكتكوتة. كانون جي اكس. الله الله يا كانون، الله. بس شي فخامة يا معلم، شي أدب. أيوة. يلا شباب أصدقائي، بنشوفكم على خير إن شاء الله. هيك بس نبلش صور لكم كم فلوج ونظبط الأمور. لساتنا أغرار على اليوتيوب. بس شوف، لسه كله مو ظابط، لا الإضاءة ولا المكتب
بس يلا شوي شوي وإن شاء الله بنظبط كل شي. يلا بنشوفكن على خير. سلام.